حبيبي نعطيك وصايا، كي تقن خدمتك هذيك هي ال carte visite تاعك، هذيك هي ال publicité تاعك. دير في بالك باللي الزبون كي يروح satisfait وفرحان، impossible ما يهدرش عليك بالخير، و impossible يروح يشوف ورشه واحدة اخرى من بعد ما تخدم له خدمة مليحه. والله معيا وناس زبائن يخدموا عندنا يتضربوا مع صحابهم باش يجيبوهم من الورشة تاعنا. L'équipe، نذكروكم رانا في شراقه، شراقه كي تكون هابط لعين بنيان، الطريق القديمة تاع عين بنيان. Voilà، كي تكون هابط لعين بنيان direct قبل la maison Renault، نجيو على la droite.